اجنحة دجاج مقرمشة ومتبلة صح، وتخليك تعض اصابيعك بعد ما تخلص. والاجمل ما تحتاج تروح للمطعم ولا تطلب ديليفري. بهذا الفيديو راح نسوي اجنحة احسن من اي وجبة جاهزة. البهارات جهزتها، اول شي ملعقتين كبيرة طحين، ملعقة صغيرة بابريكا، فلفل اسود وكمون، كزبرة ناشفة، زنجبيل بودرة، قرفة وكركم وملح حسب الرغبة، واذا تحبون تضيفون شطة او فلفل اسود، دبس الرمان وعسل شوية. هسه نخلط المكونات ونضيف مي بحيث يطلع لنا بهذا القوام. هنا أنا عندي الأجنحة، قطعت الأطراف مالتها وبعدين قصيتها من النص، أريدها بهذا الشكل يطلع. نكمل باقي المجموعة. قبل لا أقطع هاي الأجنحة أنا متبلها بملح وخل أبيض يوم كامل. هسه نجيب ماعون طحين ونجيب التتبيلة مالتنا والقطع، ناخذ أول قطعة نغمسها بالتتبيلة وبعدها نخليها بالطحين مرة واحدة كلش كافية. نرجع نكمل على باقي المجموعة. وبهذا الشكل أكون خلصت. هسه ننظف المكان وأجيب زيت درجة حرارة 180، هسه أخليه على النار وأغطيه لمدة 10 دقائق. وهنا أنا كمل عندي، راح أنشفه كل الزين من الزيت وأطلعه. وأنا حبيت أضيف كاتشب ومايونيز، وهاي صلصة خاصة بالأجنحة وفوقها دبس الرمان، راح يطلع لنا الطعم كلش خرافي. واللي هنا خلصت وصفتنا، أتمنى تجربونها وتكتبون لي رأيكم بالتعليق.